السلام عليكم، بغيت تكون على خير وبخير. اليوم لا طارت فيغ سيت بو ريغال تجي جديده اللي تتكون بثلاثه ديال لي كوش. لا بروميير سي بات صابلي، لا دوزيام بات داموند، لا تروازيام لي فيغ فريش. اجي وتشوفوا المقادير معايا. Pour la pâte sablée, on a besoin 100 g ديال الزبده، 100 g ديال السكر، 200 g de la farine, la poudre d'amande، جوج معالق كبار la poudre d'amande، بيضه و بانسي دو سيل. الوغ باش غنبداو فواحد البول غادي نديرو لو بور. قلنا 100 غرام دو بور و 100 غرام ديال السكر اللي غادي نحركها ولا غادي نجمع انا غنجمع بيدي. يمكنكم ديروا الباتور ولا اي حاجه. غنزيد عليها ان بانسي دو سيل وغادي نجمعها. فوالا ملي جمعتها غادي نزيد عليها بيضه. انا لي بات عجبني نخدمو بيدي تنعرف لا تيكستور وصافي. شنو غادي نقص. الوغ ميزات بيضه جو في ميتر لا بودر داموند. درت هنايا جوج معالق كبار ديال لا بودر داموند وغادي نزيد لا فارين دا فور ميزور حتى نجمعوا لا بات. نورمالمون بور لا بات انت نفضلها تخدم لا في، مي لا انا خدمتها ديك الساعات في ساعه لو طون باش نصوب لا طاخت. من الافضل تصوب لا في. فوالا مي جمعتها كوم اون بول نتوما كتشوفوا رطبه. غنقبط ان ساك دو كونجيلاسيون اللي غندخلو فيها وغندخل انا بور موا انا دخلتها ديريكتومون الكونجيلاتور. مي غادي تصوبوها من الافضل تصوبوها ساعتين اون افونس ودخلوا الثلاجه ترتاح. فوالا نتوما كتشوفوا جا باتي ان تو بتي بو كوم سا ودخلتها الكونجيلاتور باش تجي ساهله من نطلقها. Pour réaliser la pâte d'amande تنزيد هنايا 100 يعني 100 غرام ديال السكر، 100 غرام ديال لو بور، 100 غرام ديال لا بودر داموند. عندي هنايا معلقه كبيره ديال لا فارين، جوج بيضات و بانسي دو سيل. الو انا غادي نخلط كلشي في لو روبو. دونك فهاداك لو بول انا جو مي دو بور. قلت 100 غرام ديال الزبده، 100 غرام ديال السكر ولا سكر اون بودر و بانسي دو سيل. هذا خلاص اوبليجي نديرو. دي فوا ما تنديروش باسكو تندير دي فوا الزبده تكون ديجا سالي. الوغ غنخدم لو روبو. غنطلق هاد الزبده والسكر على ما تطلق شويه. غنزيد عليهم جوج بيضات، البيضه الاولى والبيضه الثانيه. صراحه تعجبني نخدم انا هاد لا بات داموند في لا باتيسري تعجبني بزاف. دابا تنزيد داك لا بات داموند دو فور ميزور. انا كما صورت ميزتها بشويه بشويه. المهم درت 100 غرام ديال لا بات داموند، زدت عليهم جوج معلقه كبيره باردون ديال لا فارين وغنخلطهم مزيان. فوالا ا بوبري 5 مينوت راه غدا تتخلط. فوالا التكستور انتما كتشوفوا ما تجيش قاصحه لان تجي ما بين قاصحه ومطلوقه. فوالا لا فاري باردون لا بات مي ارتاحت شويه انا غادي نخرجها وغادي نطلقها. انا كنت دخلتها الكونجيلاتور ديريكتومون لو طون باش نصوب داك لا بات داموند. عندك لا فارين لان لا بات صابلي سي ان بو ديفيسيل واحد انت تخدم تكون دغيا تقطع ودغيا تهرس. درت شويه لا فارين ان بو زايد. فوالا انا طلقتها دابا. ليبيسور تتكون ما تكونش رقيقه بزاف وما تكونش غدا بزاف. عينكم ميزانكم. فوالا انا طلقتها دابا فوق هذاك لو مول. انا درت غير الساقل. ما بغيتو ديروا مول ديروا المول. انا تعجبني نخدم بلو الساقل. فوالا مي قديتو غنقطع لي بوغ ولا الجوانب. غنزول الزوائد ديك الزوائد لاباط هذه تستعملها بخي ودخلها الكونجيلاتور. دابا غنحاول نقاد لاباط من جناب. فوالا في فورشيت كو جو بيك باش ما تنفخليش وغادي ندير فوق منها لاباط داموند. فوالا نبقى نطاليها تتجي متساويه كامله.
فوالا مي ايطاليت لا بات داموند نتوما كي تشوفوا. دابا غندخل لو فور 30 مينوت على 200 درجه. بالنسبه لي فيغ انا واخده لي فيغ واحد لا كونتيتي با مال. عندي الكونفيتور دو فيغ اي بور لو ناباج عندي كاس الماء، جوج معالق كبار ديال لو سكر، وعندي الاغاغاغ. بالنسبه للاغاغاغ تتصوب تدير ان سيرو الماء والسكر مي تيطيب مزيان، تنزيدو عليه الاغاغاغ. فوالا مي طابت لا طاخ ديالنا. كنا قلت 30 مينوت على 200 درجه. بالنسبه للفوق عندي انا تندير الفوق والتحت. انا دابا تندير الكونفيتور ديال لي فيغ ومحدو دافي. ابري مي برد شويه عاد بديت تندير هاد لي فيغ اللي قطعتهم سور 4 كوم سا، وانا تنزوقهم. اما كل واحد يبغي كيما بغى يزوقهم، انا درتو على هاد الشكل هذا. كاين كل واحد كيبغي يشوف لي فيغ ديالو فوق لا طاخت. غادي نرجع بالنسبه للناباج. الناباج انا ديجا صورتو سي بور سا ما درتوش. الناباج هو سيرو تديروا الماء والسكر، يعني جوج معالق كبار ديال السكر مع كاس الماء، تتخلوه يطيب واحد 5 دقائق وتزيد عليه الاغاغاغ. واللي ما عندوش الاغاغاغ يديروا ورقه واحده ديال لا جيلاتين. وبالنسبه للاغاغاغ واحد الملاحظه سيكو ان الاغاغاغ تيطيب دقيقه، اما الجيلاتين سي با لا بين باش يطيبوه. دونك غادي نكمل على هذا لو فخوي هذا حتى تنعمر لاطاخ ديالي. وغادي نقبط لو ناباج اللي صوبته. فوالا وغادي ما هو دافي نديره راه ماشي بارد. دونك تنديرو فوق لو فخوي، ما خاصوش يكون سخون وما خاصوش يكون بارد لان غادي تيجمع. انا تندير لا كونتيتي كبيره ديال اغاغاغ باش الفخوي يبقى تيبري و تي بروتيجي من الاكسده. دونك جو كونتينيي تنحط الاغاغاغ فوق الفخوي كامل ومي غادي نسالي غنقدمو. هانتوما كي تشوفوا تيجي سي فاسيل افير وتجي الصراحه لذيذه. وتعرفوا انا لي فيغ هو ديجا لذيذ عاد مع لا بات داموند جو فو دي با. لازم تعجبكم هاد الوصفه هادي ولا عجبتكم ما تنساونيش في لايك ابوني وان تري بون كومونتير. ميرسي بوكو، او ريفوار اي لا بروشين.